Guys ضرب عيني على هاللون، شوفوا ما احلى. بجي عليه هي. It's actually cute. شفت هدول، قاعدة عم ادور على heels، سدرا عم تشتري shoes كانت، فانا قلت بدور لي على heels. شفت هذا كتير. Oh my God, no way! شوفوا ما احلاها، كيف شي. Oh my God، رح اتهور شكلها، خدوني. اوه انزعجت، انحريت. هلا رح ارجع اخذهم. الكل كتب لي على ال heels اللي عليهم fishy وسلطعون، قالوا لي خديهم. هذاك heels قاع الهامور. قاع الهامور صح، heels قاع الهامور. اتوقع رح اوصيه، رح البسه بال honeymoon، رح اخذه معي على ال honeymoon. Heels قاع الهامور. Okay امشي يلا. جينا المهم ناكل. رح ناكل. هن ما بيقولوا لأبيوات، بيقولوا سندوانات. سندوانات، ايه. ايه، so جينا، ما بعرف شو خطرنا، رحنا كنا على اساس نروح PF، قام دخلنا روايح وعطور وقصص وضلينا ساعتين، بعدين سكر PF. رحنا قلنا له الله يوفقكم، الله يوفقكم، مشان الله بس حاطلب طلب وحده اللي هي Mongolian beef، مشان الله. قام قالوا لي لا سكروه. فوالله ما دخلتني وما عطتني طاوله. مشان الله بس طاوله، لك نص طاوله اعطيني، نحن اثنين. لا قلنا خلص يلا تعال. من حظنا ناكل قبيوات اليوم.